وطي عشان الاضاءه تبقى باينه. وطي كده. هي كده اصلا باينه. وطي ولا وطي عشان تبقى شايف. طب لو مش شايف ارجع ورا يعني. بص طب خلاص ارفعها في الاضاءه فوق. تعالى كده بس شويه. ارجع ورا شويه. كده خلي وشك كده. لا بص هقول لك انا على حاجه. انا عايزك تبين للناس كلها انهي واحده فيهم المعموله وانهي الثانيه. ها عرفتها؟ محدش يقول له عليها. انت في حد قبل كده قلبك؟ لا دي استحاله. عمرك ما قابلت حرامي صح؟ متأكد؟ اوكي طيب بص انا عايزك تيجي معلش. ممكن تقف هنا. اقف على جنب هنا. ايوه كده بس خليك قدام الناس. طيب انا سألتك قلت لك في حد قلبك قبل كده قلت لي لا صح؟ انت عندك كام سنة؟ طب لا خليك باصص لهم. كام؟ 22 سنة؟ طيب بص معاك ايربودز من غير ما تبص عليها. أيوة. معاك صح؟ لونها ايه؟ احمر؟ متأكد؟ ايوه متاكد. هي فين؟ هي دي صح؟ طيب بص بقى اللعبه بتاعت النهارده حطها بس في مكان ما تتقلقش منك تاني. اللعبه بتاعت النهارده اي حد بيعرف ان في حد ايده خفيفه دايما بيقارنه بايه؟ بالحرامي. طالما انت ايدك خفيفه تبقى ايه؟ رد عليا. تبقى حرامي. جميل جدا. انا بقى هوري لكم دلوقتي لو احنا جمعنا الموهبه انك ايدك خفيفه مع الحرامي ايه اللي ممكن يحصل. اتفقنا؟ بس عايزكم تركزوا بقى جدا. حلو. انت معاك فلوس؟ معاك اكيد في جيبك في فلوس صح؟ معاك يعني فلوس. طيب هنعمل كده تركايه بسيطه خفه يد. ده ايه؟ ده جنيه عادي جدا صح؟ حلو. عايزك افتح ايدك. لو احنا حطينا الجنيه جوه ايديك وقفلت ايدك عليه لو انا خدته هتنبهر؟ اكيد صح؟ طب افتح ايدك. انا خدته اهو. ما بردش ليه؟ لا بهزر. بص بقى انا عايزك الجنيه على ايدي اهو. عايز بايدك من هنا. امسك ايدي من هنا جامد وارفعها لفوق عشان الناس كلها تبقى شايفاها. ركز. في اقل من ثانيه هعد 1 2 3. لا ما تخافش. الجنيه ده بيسمع كلامي. افتح ايدك. بص هتلاقي الجنيه اختفى. بس لا لو انا قلت له امشي هتلاقيه راح على كتفك اهو. طب خليه تاني على ايدك. خليك قدام. بس المره دي عايزك ترفع ايدك لفوق وهاخد الجنيه اهو قدام الناس. المره دي هعملها بالتصوير البطيء. ركزوا. هاخد الجنيه كده اعمل كده هتلاقيه راح على كتفك اهو فوق صح؟ اهو. طيب بص زي ما انا وريتك ان الجنيه ده بيسمع كلامي صح؟ حلو. لو انا مسكت الجنيه المره دي كده ركز وخدته كده وحدفته في جيبك ينفع كده يكون دخل جوه جيبك؟ مستحيل صح؟ استنى كده خلينا نتاكد. جوه اهو. استنى اهو الجنيه اهو. دخل جوه جيبك ازاي بقى؟ لا ما اعرفش اكيد. طيب خلاص بص هنعملها تاني بس ركز. ماشي؟ ركز. خلي وشك كده للناس. ايوه كده حلو. ركز اهو. المره دي هاخد الجنيه اهو. اختفى. هنا في ايه؟ المحفظه بتاعتي. محفظه؟ ينفع يبقى في المحفظه؟ مستحيل صح؟ طب ممكن انا اتاكد؟ هنتاكد. وريني كده. ايه ده؟ مش فاهم انا. ايه ده؟ انت ازاي لابس بدله محترمه كده ومعاك سبونج بوب في جيبك؟ بتاعه وربنا. مش بتاعك؟ مش بتاعه ما اعرفش عنه حاجه. طيب يعني ده متاكد ان هو مش بتاعك صح؟ لا. طيب خلاص بص انا هخليه هنا. دلوقتي خليه معاك. طيب انت دلوقتي معاك الفلوس زي ما هي ولا اخدتها منك او حاجه؟ موجوده. حلو. طيب بص بقى شايف ال 200 دول؟ امسك كده. الاثنين دول فيهم 200 جنيه مزوره. واحده مزوره. عايزك في خلال ثواني تقدر تقول لي فيهم انهي المزوره وانهي الحقيقيه. اتفقنا؟ ركز. انا عايزك تيجي قدام الناس ووطي عشان الاضاءه تبقى باينه. وطي كده. هي كده اصلا باينه. وطي ولا وطي عشان تبقى شايف. طب لو مش شايف ارجع ورا يعني. بص طب خلاص ارفعها في الاضاءه فوق. تعالى كده بس شويه. ارجع ورا شويه. كده خلي وشك كده. لا بص هقول لك انا على حاجه. انا عايزك تبين للناس كلها انهي واحده فيهم المعموله وانهي الثانيه.
ها عرفتها؟ محدش يقول له عليها. ما عرفتهاش؟ برضو انت مالك اتوترت ليه؟ طب لو انا قلت لك ان ال 200 دولت كانوا في جيبك بس هم من مش غير ما مصورين اكيد. لا فيهم واحده مزوره. يا عم لا ما فهمش واحده مصوره. هوريها لك انا، بس قبل ما اوريها لك لو قلت لك ان انا خدت ال 400 جنيه دول من محفظتك. خدتهم من محفظتي انا؟ اه انت متوتر ليه؟ استنى لا تعالى انت مالك عرقت. لا ارجع بس ورا شويه كده، ارجع كده، انت شكلك عرقان، فك عن نفسك كده شويه بس. بص انا هاخد دول عشان انت دول مش متاكد منهم ان انا ايه لا هم تمام. خدتهم منك صح؟ بس انا عايزك بكل هدوء تحاول تدور على المحفظه، يعني شوفها بقى في جيبك هنا وهنا، انا مش عايز اوترك، انا واقف بعيد. موجوده؟ لا بجد؟ لا مش موجوده بجد. مش موجوده بجد؟ طب انا خدت منك حاجه تاني غير المحفظه؟ حد لاحظ انا خدت منه ايه لحد دلوقتي؟ كله عارف؟ طب اخدت كام حاجه؟ 3؟ طيب تعالوا نعدهم كده ونشوف. اتفقنا؟ طيب خلي دول هنا. دي الكرافته بتاعتك. 1 سقفوله، كل ما اطلع حاجه سقفوله. خدنا ايه تاني؟ دي المحفظه. انا ماسكهم في ايدي طيب ولا؟ تليفون. حد شاف التليفون؟ كده ناقص ايه؟ خدنا الحزام. سقفوله بقى سقفه كبيره.